السلام عليكم احبابنا في الله، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الا كنتوا جداد في هذه القناة هذه كنتمنى تشتركوا. بالنسبة اللي باغيين هذا المحتوى ديال العقار، هنايا كنشارك معكم هذا المشروع هذا اللي تقريبا ما بقى والو على التسليم ديالو، مشروع اللي هو متكامل، ال finition ديالو اكثر من رائع. هذا سكن اقتصادي ب 25 مليون. بالنسبة لهاد الثمن هذا 25 مليون، كيقولوا لكم الا كانوا جوج الغرف، حمام، صالون، مطبخ وبالكون. الا كانوا ثلاثة ديال الغرف كيتزاد بواحد الثمن اللي هو على حسب الواجهة وفين كيتواجد. مهم راه فيه من جوج الغرف لثلاثة الغرف. بالنسبة لكامل التفاصيل او المعلومات الكاملة هذه تشوفوها في الفيديو اللي غادي نحط لكم ان شاء الله. هذا غير مقتطفات ومعلومات على هذا المشروع هذا، نتمنى يوصلكم في احسن الظروف يا ربي.